السلام عليكم ومرحبا بكم في مطبخ Fleur de Jasmin. اليوم بديت ندير معاكم كيما راكم تشوفوا une ganache au chocolat blanc ou bien ganache à la vanille. يلزم لنا une gousse de vanille، نفتحوها كيما راكم تشوفوا، نحو لها les pépins، نحطوهم في la crème تاعنا في la casserole، ونزيدو عليهم même هذاك العود تاعها لداخل باش تطلق لنا مليح البنه ديالها، نخلوها حتى تغلي. L'autre côté عندي chocolat blanc تاعي نديرو يذوب au bain-marie ولا au micro-ondes، mais لازم نقعد قدامه باش ما يتحرقليش. هنا بعد ما ذابت لي الشوكولا وغلات لي la crème تاعي، نخلطهم مع بعضهم على 3 fois. ندخل هذيك la crème fraîche اللي كانت غلات على 3 مرات مع الشوكولا. بعد ما دخلتهم مليح في بعضهم، نزيد عليهم 150 غرام تاع crème fraîche اللي تكون باردة من الثلاجة. بعد ما ندخلها هي تاني مليح مع الشوكولا، نغطيها au contact ونديرها في الثلاجة على الأقل 4 سوايع، من أحسن تبات ليلة كاملة. أنا نديرها ليلة كاملة أحسن باش تطلع معايا مليح. هنا كنت حضرت une génoise كيما راكم تشوفوا، خفيفة الله يبارك ودوبلات ال volume ديالها. إذا حبيتوا الوصفة راني نشارككم بها، خلوا لي تعليقاتكم وراني نشارككم بها. هنا بعد ما بيت la crème تاعي كامل الليل في الفريجيدير، هنا راح نطلعها معاكم. La ganache لازم نبداو ب une petite vitesse، يعني vitesse minimale. Après 5 6 minutes نبداو نزيدو لها في ال volume، نديرو لها volume maximum. نطلع la crème تاعي حتى نشوف les traces تاع ال batteur تاعي ولا ال pétrin يبانو في هذيك la crème. هنا نعرف بلي la ganache ديالي راهي واجدة ونحبس الخفق تاعها، sinon la crème راح ترونشي معايا وتولي لي زبدة. هاد la ganache نقدروا نديرو بها بزاف حوايج، الناس تسحقوها لل fourrage تاع les gâteaux ديالنا، نقدروا نديرو بها des desserts. الى عجبتكم الوصفة خلوا لي التعليقات تاعكم لمزيد من الوصفات. سلام.